بقى اخدك في حته كده، نرجع 1500 سنه لورا. ازاي نتعلم من الاجيال اللي سبقتنا من ايام الصحابه لدلوقتي؟ يعني ايه بيزنس، ويعني ايه فلوس، ويعني ايه تجاره؟ امثله بقى اللي هي ايه، مش مثيره فالناس ما بتحطهاش في الريلز. حلو قوي. اديني في القديم. هو تاني برضو وعايزك تتبحر يعني. يا رب يعيننا. هو انا عايز اقول هتكلم على 3 نماذج. خلاص، هقول نموذج من الصحابه، وهقول نموذج النبي صلى الله عليه وسلم اتكلم عنه، وهقول نموذج من القرآن. خلاص، 3 نماذج. ومن الاشكالات الكبرى برضو ان انا محتاج، وانا الكلمه دي كررتها كذا مره، محتاج ابص على الصوره كامله. في بعض الاحيان اضرب مثال بسيط جدا، انا كنت بقول الكلمه كتير دي جدا، اول 10 من المبشرين من الجنه 6 منهم رجال اعمال. الله يطمنك. خلاص. بس في بعض الاحيان ايه اللي بيسمعني بيسمعها برأسماليه. خلاص، زي اللي يقول لك ايه زي زي اللي يقول لك ايه، يقول لك ابو ذر الغفاري اول اشتراكي في الاسلام. ما ينفعش. يعني ما ينفعش تلبس عدسه، الاسلام ما يتلبسوش عدسه، الاسلام هو العدسه. خلاص، دي اول حاجه. الله. فكره ان انا ايوه هو رجال اعمال، رجال اعمال ايه؟ ما رجال اعمال ازاي بقى؟ دي واحده. النقطه الثانيه، سيدنا عثمان بن عفان من ال6 دول، يعني انت ال10 مبشرين من الجنه طلع منهم سيدنا ابو عبيده عمرو بن الجراح، ده كان راجل عسكري بتاع شغل، راجل بتاع حروب. طبعا كلهم اولياء، بس انا بتكلم على الشغل. سيدنا علي بن ابي طالب راجل خليفه، وسيدنا علي بن ابي طالب ما كانش ماليا مقتدر، سيدنا سعيد بن زيد وما كانش مشهورين قوي، وسيدنا عمر الخطاب لان الراجل كان مشغول باداره عيلته بسفارته في الاسلام. ال6 الباقيين رجال اعمال، وكلهم وقفوا جنبنا، وكلهم قوموا الدين، لدرجه ان سيدنا عثمان بن عفان النبي صلى الله عليه وسلم قال كلمه عجيبه. بحبه قوي. قال كلمه عجيبه. تخيل قال عنه ايه؟ قال ما ضر عثمان ما فعل بعد اليوم. روح. ما ضر عثمان. الكلمه دي اتقالت له ايه؟ اتقالت له على المنبر قدام الصحابه كلهم. سيدنا عثمان في اللحظه دي هو فلوسه كان خدام عنده. يعني هي فكره ايه؟ فكره ان انت فلوسك جيبك يبقى طريقك للجنه، يبقى من ضمن الابواب، يبقى جسر انت بتستخدمه. وسبحان الله الفوائد كتيره قوي. انا مره كنت بتناقش معاك في موضوع ايه، لما كنا بنقول ايه اللي جاي، فقلت لي كلمه خضتني، فقلت لي اقتصاد اسلامي، صح؟ صح. وبعدين جيت قايل لي ايه؟ قلت لي معلش يا دكتور، انا بتكلم من ناحيه ايه؟ من ناحيه البيزنس، لانه اكثر في الايه؟ في الربح بكتير، صح ولا لا؟ ومور ديفensive، يعني ما بيتخبطش. الله ينور. انا بقى ببص لها عبوديه. خلاص، دي حاجه تانية. ليه؟ ما هو احنا جايين نتكلم هنا ايه؟ مش شرط ان الاثنين يبقى تيبيكال، ولكن عشان كل واحد يقول فكرته من وجهه نظره. احنا ممكن الاثنين متفقين فكره، بس انت ليك فكره وليا فكره، فانا بنقل الحوار ده ليه؟ عشان يبان ان حوارنا كان ماشي ازاي. سيدنا عثمان بن عفان ليه؟ هي دي الفكره، ليه استراتيجي. يعني انا بقول للشباب على طول ايه؟ يقول لي عايز اعمل بزنس، اقول له عندك استراتيجي؟ ازاي؟ ما هو انا دلوقتي الراجل اللي عامل الكوبايه الصنايعي دي، هو كان شايفها وهي لسه عجينه طين، بس هو شايف شكلها دلوقتي. فعرف خلاص، يعملها كوبايه. الله ينور. الناس الجمال اللي ورا الكاميرات وشغالين وتعبانين معانا، بشكرهم من خلال تعبوا معايا والله. جدا والله، ربنا يبارك فيهم، والله. وناس سالكه كلها، اللهم بارك، مش عايز الحمد اقول لله. اسماء. الميزه ان هم دلوقتي شايفينه ايه؟ هم شايفين الشكل بعد ما يخلص، فهم بيوجهونا على اساس الشكل النهائي. فهو عنده ايه؟ عنده استراتيجي. على فكره علم الاستراتيجيه هو علم لوحده. يعني الاستراتيجي غير الاستراتيجيك مانجمنت، غير الاستراتيجيك ثينكينج. صح. الاستراتيجي هي علم لوحدها. سيدنا عثمان كان عنده استراتيجي. تخيل سيدنا عثمان اللي اشترى بئر روما. على فكره عارف من اجمل الحاجات اللي عجباني في الصحابه اللي كان معاهم فلوس ايه؟ ان هم ما حوجوش النبي صلى الله عليه وسلم لحد. انت عايز ايه؟ يلا بينا واحلم. عمري ما فكرت في الموضوع ده فعلا. يا عارف احنا مدينين ليهم والله انا كاتب، يعني احنا مدينين ليهم. ان هم ايه؟ انت عايز ايه؟ مش لاقيين ميه، بئر روما بكام؟ ب20,000 درهم، يلا بينا. انت عارف، كنت مش عايز اقطع كلامي، بس كان عندي شخص بيعمل خير وطلب مني حاجه معينه، تاسك معين يساعده فيه يعني. فانا راجل غلبان يعني، ده شخص، دي جمله حقيقيه يعني. فقلت له، هقول الرقم، قلت له 60 مليون دولار. قلت له الموضوع ده هيتكلف 60 مليون دولار. قال لي ولو 600. الله اكبر. انا طبعا
يعني ايه، عارف لما تحس ان انت بقيت قد كده، مش عشان رقم. انا من غير ما اعرف اسم الراجل ده، انا بقول لك المايند سيت بتاعت الراجل ده، مش معقول. هو بيتعامل مع المال على اساس ان هو وكيل مش مالك. مش معقول. وصلت دي؟ اه هو شغال، هو بيوزع، يعني ايه، ابعت لي فلان غلبان وزع، فجاله جاتي قال له 60، فانا بطلع من الخزانه ماليش دعوه. انا عايز اخضه. لا هو ما تخضش. لا، ما هو ما تخضش. عايزك تكمل بس سيدنا عثمان، ايه عايزين ايه؟ بئر روما، يلا بينا 20,000 درهم. ممكن اقول لك حاجتين نبين بيهم عشان الناس اللي بتسمعنا تبقى فاهمه يعني ايه 20,000 درهم في الزمن ده. هقولها من خلال حاجتين. في حديث في البخاري بيقول: ارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يشتري له شاة بدرهم. يبقى الخروف كان بكام في اللحظه بدرهم. دي؟ يبقى ال 20,000 دول يعني كام؟ يعني 20,000 في 12,000. خلاص فرق كتير بقى. وصل بقى حضرتك مدرك؟ طب خد معنا تاني. ال 20,000 ال10 دراهم بدينار، يبقى 20,000 درهم، يعني انت بتتكلم في 1000 درهم، 1000 دينار. 1000 دينار. خلاص. الدينار 4 جرام وربع ذهب عيار 24. خبر ابيض. حضرتك كده ادركت بقى هو بيدفع ايه؟ هي ال 12,000 بتاعت الخروف. الله ينور. ادركت هو بيدفع ايه؟ فمبالغ ضخمه. خلاص. طيب سيدنا عثمان نقل عنه في كتب السير لما سئل قال له انت بتكسب ازاي؟ فقال لهم الاستراتيجي. وانا بقول الكلام ده ليه؟ معلش يا اخوانا، فكره عك وربك يفك، وفكره ما يلا بينا وما تيجي، يعني بص كلمه ما تيجي دي اكم من مشاريع رياده اعمال وقعت بسبب ايه؟ خليها زي ما تيجي. الله ينور. انا بقول لحضرتك للاسف كلمه خليها زي ما تيجي، هو بيظن ان هو توكل. لا، ما هو التوكل ده جواه اخذ بالاسباب. توكل. الله ينور. فرق بين الاثنين. فسيدنا عثمان قال ايه لما سالوه؟ قالوا انت بزنس ازاي؟ تعمل شغلك ازاي؟ قال لهم كنت اعالج وانمي. هشرحها كلها. أو كنت انمي واعالج. هقولها. 1 2 ولا ازدري ربحا. ولا اشتري شيخا. واجعل الراس راسين. 5. خلاص اشرح. كنت انمي يعني ايه؟ يعني انا بشتغل دلوقتي، انا هشتغل في النضاره دي، انا شايفها ببيع 2، انا دلوقتي بعمل استراتيجي ان انا هبيع 2000، فانا بقعد شغال في دي، مش باصص لمكسب دي، انا باصص لل2000 اللي هيتباعوا بعد شويه، فانا داخل بهدف التنميه مش الربح بس دلوقتي. دي كنت انمي. الله ينور. احفظوا يا جماعه عشان ده خلاصه الخلاصه. ان انا دلوقتي داخل بهدف ان انا هبقى ايه بعد كده. خلاص. في كلمه بنقولها جميله قوي، يقول لك ايه؟ يقول لك دولاب الشغل اهم من الشغل. اهو انمي دي، انا بشتغل في دولاب الشغل قبل ما الشغل يبقى عندي. ناس كتير جدا بتاعت مطاعم اكبر مصيبه ممكن يقع فيها ايه؟ انه يجي له زباين كتير في المطبخ، ايه؟ ما يستحملش. صح. فهي دي مش انمي. انا بقعد انمي في المطبخ لغايه اما يجي لي 2000 زبون ياكلوا زي الاثنين بالظبط. 2 واعالج. اعالج يعني ما بطلعش من اول مطب. هو يعني ايه خبره؟ انا باجي لواحد زي نجاتي ليه؟ لان انا هقول له انا هشتغل في مجال الادويه، قول لي المطبات والكم فخ في مجال الادويه. هي دي يعني خبره. للاسف حتى لما حد يقول لي اشتغل ايه دلوقتي، اقول له اشتغل شغلانتك. هو انا ليه بشتغل شغل؟ انا الوالد كان ليه كلمه كويسه قوي، اقول له هيجي لنا مبلغ كذا نعمل ايه؟ يقول لي يا ابني اعمل مدرسه. اقول له ليه؟ يقول لي احنا بتوع مدارس زي انا بتاعتك، انا بره التكنولوجي، ممكن ادي حد يعملها. الله ينور. بس انا ما اعرفش اعملها. ففكره سيدنا عثمان بيقول لك ايه؟ بيقول لك انا اعالج. يعني ايه اعالج؟ زي ابنك لما بيقع انا بعد اديله ادويه وبقوي جهازه المناعي وبشتغل بقى اعالج. 2 ولا ازدري ربحا. يعني لو مكسبي قرش انا راضي بيه، ما بزدريش، ما اقولش جنيه. الله ينور. ليه؟ لان الخبره في الجنيه ده بعد كده هتبقى حاجات كتير جدا. ما هو الجنيه ده انا دلوقتي باخد دوره تدريبيه ببلاش. ما انا بقول للشباب ايه؟ اكيد حضرتك بتعرض للموقف ده كتير، يقول لي انا عندي فكره، معلش عندي 1000 فكره، فرحتي انزل اعمل نموذج وما تكسبش، اعمل 1000 نضاره وما تكسبش حاجه، بس انت كسبت الدوره التدريبيه بتاعت نزولك السوق. ولا ازدري ربحا، انا ما بقولش الربح لا. طيب ولا اشتري شيخا. في حاجه عندنا في الاداره اسمها علم مده صلاحيه المشروعات. انت لو جيت النهارده تعمل فوري ما تشتغل. ما تهزرش بقى، صح ولا لا؟ لا انا عايز اعمل فوري زي نجاتي. مستحيل. ما تهزرش بقى. خلاص. في حاجات اتعملت
فاكر انت شاورما كب كيك كشري، كب كيك كب كب كيك يا كيك جماعه في إيه؟ برجر. الله ينور. دلوقتي قهوه. صح. فهو ولا اشتري شيخا، انا المشروع او الكادر اللي مده صلاحيته انتهت. على فكره من ضمن الحاجات اللي بنعملها جوه الشركات المعينه يقول لك ايه؟ يقول لك من عبقريه القاده هو اكتشاف الحصان الميت مبكرا. انت ممكن يبقى عندك 100 حصان ميت جوه الشركه وانت بتعمل ايه؟ عمال تقول لجنه لشراء حدوه جديده للحصان الميت، لجنه لشراء سرج جديد للحصان. يا بيه ميت. قول لي. هقول لك قصه في دي. سنه 2009 ها. كنت لسه متخرج من الجامعه، امم فرحت ابو واحد صاحبي، وصاحبي ده صاحبي قوي، وابوه بحبه جدا. كانوا بيبيعوا اجهزه كهربائيه، فكنا قاعدين في معرض عندهم بسم الله ما شاء الله بتاع 20,000 متر. فقلت له يا فندم المعرض ده كمان 10 سنين مش هيبقى موجود. ياه. فقال لي يعني، قلت له يعني البلاد دي، كنت عيل بقى والعنفوان واخدني يعني، البلاد دي حصل فيها كذا، فبعد اذنك عايزين نعمل ويب سايت، وهو حي يرزق يعني، اسمه جهز لي. 2009 جهز لي. 2009. ياه. وادي العرض بتاعه ان احنا هنعمل كذا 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 كذا. كانت بقى الحماس واخدني وانا بنيته. ادي الويب سايت. طيب. الراجل بص لي كده قال لي احنا بنفتح فروع وبنعمل، ومين اللي هيشتري تكييف وثلاجه اونلاين؟ يا نهار ابيض. والله العظيم. قول السنه تاني. 2009. طيب. فقلت له يا فندم حضرتك عندك كام فرع؟ قال لي 19. انا فاكر كويس. قلت له هيبقوا 0. يا نهار ابيض. فعرفت في اللحظه دي من نظره عينيه ان الموضوع باظ. الشركه دي قفلت من 2 أو 3 ويعني عشان اعتقد 2 أو 3 دي كتير كمان. يعني بقول على الملأ يعني لا يعني ممكن 2019. انا بيحصل لي كده في شغلي، لما بتيجي تقول لي حاجه تفصيله معينه ما بصدقش، لان انا قاعد وحواليا ناسي وبطلع مبنى اداري وبتاع ومش عارف ايه. فالنصيحه دي صعبه قوي. عايزك تكمل بس سيدنا عثمان. فكره ولا اشتري شيخا، انا بقول لحضرتك في اقسام جوه الشركه بتشيخ خلاص. يعني اضرب لحضرتك مثال بسيط جدا. هو دلوقتي فكره الموارد البشريه خلاص، في قسم جوه الموارد البشريه دلوقتي المفروض اللي هو ايه دلوقتي بيشتغلوا بره، اللي هو اداره الموهوبين. انا لما يجي لي 10 في الشركه محمد صلاح هتعامل معاهم ازاي؟ صعب قوي. خلاص. طب ان محمد صلاح اصلا يجي يشتغل عندي خلاص، هو فكره ليه انا لما بجيب موظف بجيبه معتزل وفرحان بيه خلاص. والاشكاليه ان انا دايما اقولها ان في بعض الاحيان واحد يجي لك يقول لك انا خبره 30 سنه، لما تقعد معانا جاتي تكتشف ان هو نجح سنه واحده وكررها 30 مره. احيانا ممكن يجي لك ولد شغال 3 سنين بس كل سنه بيجيب جول. مش ممكن. ففكره سيدنا عثمان بيقول لك انا لا اشتري شيخا الاخيره، ودي مرعبه. قال لك واجعل الراس راسين. يعني ايه؟ يعني انا الصندوق بتاعي متنوع، في فرايتي، ما بشتغلش في بيزنس واحد. حضرتك مدرك الموضوع؟ مدرك. الكلام ده بيتقال من كام سنه. هو الناس فاكره ايه؟ سيدنا عثمان يلا بينا. لا مش يلا بينا. هديك مثال في دي برضو. يلا. جيت اخر السنه اللي فاتت. على فكره انا اتمنى ان واحد زي حضرتك يشرح الاستراتيجي دي ليه؟ لان حضرتك هيبقى عندك كميه امثله كتيره جدا جدا ما أنا بتتلخص ما أنا الموضوع. مخضوض وهو يعني. ايه الراجل بيقولها؟ بيقولها في سطرين. وانا يعني اول مره اسمعها بشرح بسيط، لان انا كتير بسمع وبصراحه مش بفهم، لان العربي عندي مهرب شويه. ربنا يحميك. فمبسوط ان انت بسطتها يعني. من 7-8 شهور كده اخر السنه اللي فاتت كنت بقى مصنف وعمال يتكتب بقى ده مش عارف رقم كام ورقم كام ومن اغنى كام، الحاجات الهبل اللي بتتكتب مالهاش اي لازمه دي. ف اتزنقت في 17,000 جنيه لقيتهم مش معايا. والله العظيم والله. على فكره مهم الكلام ده لان الناس بتفتكر ان الكيرف طالع على طول. لا معيش كاش، معيش سيوله. بس في يوم يا فلان. فبفتح الحسابات. انا ما بحبش البنوك انت عارف، ما بحبش اسيب فلوس في البنوك. يعني الحساب عندي اللي فيه 40,000 جنيه ده حساب جامد يعني، والكاش اللي في البيت خلص. فمره واحده لقيت نفسي معيش. طب انا عشان اسيل اي حاجه دلوقتي الخساره اللي هخسرها قد ال 17,000 جنيه دول 30-40 مره. فالحمد لله اتدبرت، بس قعدت 3-4 ايام مش عارف اتلام على نفسي يعني. وايه وما شاء الله يعني فاهم.
فاجع قلت لا يا واد يا محمد، انت لازم تعمل بيزنس او 2، مش كله تك، ده حقيقي. لازم بيزنس. احنا شركاتنا انت عارف ما بتكسبش، بس لما بتيجي تكسب او كده بيبقى بقى تبيع وتطلب انك تبيع، ولما تبيع تعمل افصاح وفيلم مجلس اداره. فقلت لا، هبتدي اخش في بيزنس او في شغل يدر دخل. فدخلت في شركه قهوه، وداخل دلوقتي في شركه زيت، وداخل بدور على حاجات تجيب فلوس كل يوم الصبح. بس انا عندي نقطه بس عايز اشرحها عشان الناس ما تاخدش النصيحه دي كده، ان نجاتي بقى عنده النضاره اللي يقيم بيها معايير الرأس الجديده اللي هتتحط على الرأس الاولاني. صح. بس دي مهمه جدا. ليه؟ لان فكره يلا بينا انا دي بقلق لا منها طبعا. جدا خلاص. او بقول لك ايه، فلان بيدي على اللي مش عارف ايه كام. لا ده مستريحين. الله ينور. اللهم احفظنا. اللهم احفظنا. والناس سبحان الله بيبقوا زي ال11 واحد اللي وقعوا في حفره ورا بعض، اصل مش حد هو يقول للتاني ايه في حفره هنا. هقول لك حاجه يا فندم، لما انا اجي اقول لك هات 1,000,000 جنيه وهديك كل شهر 100,000 جنيه وانت بتلعب بلياردو ما بتعملش حاجه، وفي احلى من كده؟ صحيح. بس ما ينفعش. على فكره احنا بفضل الله عندنا بيزنس، عندنا بعض الشركات عملت اضعاف اكتر من كده، بس بعد قد ايه؟ هو اللي بياخد فلوس. طبعا انا ما عنديش اي مشكله مع واحد يعني ليها ظروفها، ست ارمله فعلا مش أيوة عارفه في ايه سبب. الله في سبب بالظبط. حقيقي. بس انا بقول اسرع طريقه لخساره نفسك ايه هي؟ البطاله. ان انت الصبح ما تعملش حاجه. على فكره هي جلوب قالت الكلام ده. جلوب صح. كانت بتقول ايه اكتر صدمه ممكن تاثر على حد في الحياه عشان لما يشتغل في وظيفه مهمه. اتزانه النفسي. يعني ايه؟ يعني صدمه طلاق، صدمه حادثه، صدمه شاف عنف قدامه. ايه الصدمه؟ لما درسوا لقوا ان صدمه البطاله بتاثر لمده اكتر من 3 أو 4 سنين. هقول لك حاجه برضو، انا في وقت كده جالي صدمه في الشغل معينه من 3 4 سنين، حكيت لك انا عليه. فجالي دروب نفسي، اتهزيت، فقعدت 90 يوم ما بشتغلش يا الله خالص. فاكرهم. بقرار شخصي يعني. 3 شهور هجري كمان، يعني اقل من 90 شويه، ونقيتهم. فكان دكتور شيرين هو اللي نصحني النصيحه دي وعملتها. قال لي لغايه ما تلاقي فكره هي دي اللي هترجعك تاني بنفس الباور يعني باذن الله. عشان اقوم ال3 شهور دول قعدت يمكن شهر. يا نهار ابيض. رغم ان انا في 3 شهور كنت بعد بفكر 90 كنت صح بفكر كده. وبحسب وبنزل وبقعد هي وبتفرج. حاجه شبه الرجوع للجيم تاني بالظبط. يعني كنت بشتغل لي 7 ساعات يعني فاهم قصدي؟ بس مش هو هو فكره ايه؟ حضرتك في الفاصل قلت طول ما الثلاجه محتاج اشتغل اي حاجه، صح ولا لا؟ انا اقول لحضرتك حاجه برضو من وجهه نظر تانية. مين اكثر انشغالا، احنا ولا الانبياء؟ قطعا الانبياء. مفيش نبي ما اشتغلش. حتى النبي صلى الله عليه وسلم والحديث في البخاري ما من نبي الا هو راح الغنم. كله اشتغل، حتى انت حتى انا. سيدنا انا بقعد اتفرج كده على فكره ايه؟ فكره يعني ايه؟ في عندنا نبي نجار صانع سفن. هي البيزنس بتاع السفن ده، صناعه السفن دي كان حاجه سهله. فكره عندنا نبي خياط، عندنا نبي صانع دروع سيدنا داود. ده في ايه في القران بتوضح لك. ربنا بيقول ان اعمل سابغات وقدر في السرد. يعني ايه ان اعمل سابغات وقدر في السرد؟ العلماء بيقولوا في تفسير الايه دي ان اول واحد يخترع دروع في العالم هو سيدنا داود. يعني النو هاو بتاعت يعني الناس اول مره تشوف درع شافوه في زمن مين؟ سيدنا داود. دي 1 2. وقدر في السرد يعني معايير جوده الدرع، لا هي تبقى واسعه فالناس تكعبلها في الحرب، ولا هي تبقى ضيقه فما يتحركوش. الله. فالكواليتي بتاعه الدرع ده، الكلام ده في القرآن في 6236 آية لنبي. يبقى أنا فكرة إزاي إن أنا يبقى عندي جودة، يبقى عندي شغل، يبقى عندي استراتيجي. هو ده اللي احنا اتعلمه سيدنا عثمان. أنا الأثر ده قعدت أدور عليه عشان أنسبه، بس شهرته أنا ذكرته ليه؟ عشان تعرف إن في استراتيجي يا جماعة. أرجوكوا يا جماعة ما يلا بينا، ما تيجي فلان نجح يلا بينا. وللأسف أغلب رواد الأعمال بيذكروا قصص النجاح، محدش بيذكر قصص الفشل. ما هي دمها تقيل. عندك حق، بس في ناس اتحبست كتير.
صح ولا لا؟ في ناس ماتت. في ناس ماتت. فانا محتاج انبه الناس ان فكره يلا بينا، لا لازم يبقى في استراتيجيه. فدي اول حاجه. لو انا عايز اتعلم من سيدنا عثمان حاجه، ان انا فعلا الحاجه الثانيه اللي عايز اتعلمها منه، وهي دي اللي بقولها للشباب. بقول لك ايه، طب ما تبقى بتاع بيزنس وتدخل الجنه، هو احنا ليه حاطين تعارض؟ مش عارف يعني وفردوس اعلى كمان. ما هو فكره ان رجل الاعمال لازم يلف الكرسي ويمسك كلب ويبقى صح عنده ولا ويبقى معاه سيجار. وينور اللمبه الحمراء. الله ينور. ليه؟ صح. ما يعني بقرا ما افلام الثمانينات في نمط. حطت صح، في سوفت نمط. وير غريب. الله ينور. فانا فكره النموذج ده. وتاني يا اخوانا، الامه ما بتتغيرش، ومصر ما بتتغيرش، والوطن ما بيتغيرش، والعالم ما بيتغيرش بالافكار، بتتغير بالنماذج. عشان كده بقول ايه، ارجوكم احنا عايزين نطلع نماذج زي دي. واحد عنده استراتيجي، وفي نفس الوقت ماله حلال، وفي نفس الوقت بيساعد اللي حواليه، وفي نفس الوقت بيكسب كويس، وفي نفس الوقت عنده استراتيجية بينقلها وبيدرسها للناس. انقل على النموذج الثاني. النموذج الثاني هحط تحتيه عنوان. ايه هو العنوان ده؟ وجهة نظري ان القصة اللي حكاها النبي صلى الله عليه وسلم بتقول لنا ان الكرامات والمعجزات تنحاز للأقوياء. حضرتك متخيل؟ احنا فاكرين ان كرامة او معجزة دي بتحصل لواحد ايه؟ ضعيف. لا، القصة دي بتقول لك الكرامة والمعجزة بتنحاز لواحد قوي. واحد قوي عنده 4 سمات. السمة الأولى عنده عبودية عالية قوي، وعنده توكل على ربنا. لما واحد يقول لي ايه ابدأ البيزنس بتاعي ازاي، اقول له رحلة ال1000 ميل بتبدأ بنية. ثم زي ما انا قلنا خطوة بعد النية. ان انت راجل عايز تفتح بيت ناس. على فكرة انا سعيد جدا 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 ان انت حاطط نية في ايه، ان انت لما بتقول لي انا عايز الناس تاكل حلاس، والله عايز الناس تشتغل. يعني احنا فكرة ان انا يبقى عندي، عشان كده بقول للناس ايه يا اخوانا، اعملوا شغل الناس تشتغل معاك وتسترزق. ابويا كان لما يبقى في شغلانه كان يقول يا رب لم علينا عبيدك. انا ابقى مغلوط. يعني ايه لم علينا عبيدك؟ يقول لي يا ابني اسكت، احنا هنكسب 10، ده هيجي ب10 بتوعه، ده هيجي ب30، ال10 اللي احنا فيهم 10، وال10 التانية اللي فيهم 10. فبدل ما نكسب لوحدنا هنكسب ناس كتير. ففكره ان الكرامه فعلا بتنحاز. ورزق القوي الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم بيقول ان في واحد ماشي في الصحراء، خلاص في زمن ما قالش الزمن ده ايه، فبيقول سمع صوت في السماء بيقول اسقي حديقة فلان. صوت ملك بيقول لسحابة خرابي اسقي، روحي لحديقة مين؟ فلان اسقيه. بقى متعجب. طيب انا مش هعرف اوصل لفلان بس هشوف السحابة رايحة فين. يقول لك فضل يتتبع السحابة، لقاها بتنزل في ميه. الميه دي كانها تيوبس كده في صخر، بتروح لحديقه واحد. راح. الكلمه بقى الجايه دي عجبتني جدا. يقول لك ايه؟ قال فوجده يعمل بممسحته. حاجه كده عمال ايه؟ شغال. يعني راجل صنايعي شقيان، شغال بنفسه، عنده جديه. مش ايه؟ ما هو ده انا بقول للشباب، هو متوكل بس السحابه مكملاه يعني. الله ينور. هي دي بقى الكلام، ان انا بشتغل، ان انا بعمل اللي عليا. طيب فقال له يا عبد الله من أنت؟ قال له بتسألني كده ليه؟ أنت مين؟ عايز إيه؟ شغال مطحون. قال له إني سمعت في السماء ملك يقول اسقي حديقة فلان، ماذا تفعل؟ فسكت هو. طبعا حضرتك عارف إن الناس دي، وأنت عارفهم أكتر مني، بيخافوا حد يعرف حسناتهم زي ما بيخافوا حد يعرف سيئاتهم. هو يترعب على إيه؟ ايوه عايز كل حاجة إيه؟ مقفوله. ما بالله عليك ما تقولش بقى ايه ده حضرتك عندك 2000 حاله بتيجي تاخد مرتبات في اسكت بقى، انا ما تقولش لحد. يعني انا متاكد. شوف انت ليه ما قلتش الراجل بتاع 60 مليون دولار ده؟ هو ممكن يقطعك. هيزعل. صح ولا لا؟ هيزعل. يزعل بجد قوي. فهو ايه؟ انا متاكد، انا شايفها كده، شايف اللايف، شايف البادي لانجوج بتاعته. يقول له ايه؟ ان كان وقد عرفت. هو بيقول له كده طالما انت عرفت. قال فان حديقتي هذه ما يخرج منها اقسمه. بص التقسيمه وبص الدماغ. جزء لعيالي. راجل عاقل، راجل سوي نفسيا. معلش انا اسف، انت راجل عايز تطلع ايه، بس في مدارس، في فواتير محمول، في اقساط، في 17000 جنيه في 17000 جنيه 2 قال وجزء للمساكين والايتام، وجزء اعود به الى الحديقه. فانا الاستراتيجي بتاعت البيزنس بتاعي 3 تلات. جزء
مخصص، انا في شريك هنا مين؟ فقراء ومساكين، والتاني للبيت لازم يدوقوا من الرزق ده وينبسطوا زي ما انبسط، والجزء التالت انا برجعه للبزنس بتاعي تاني عشان خاطر انا عاقل وعارف ان الكون ده فيه سنن كونيه. ايوه ربنا قادر، ولكن في سنن اتعبدنا بيها. ايوه ربنا قادر. زي واحد يقول لك ايه؟ يقول لك ربنا هيرزقني زي ما رزق ستنا مريم. عندك حق، ستنا مريم هي معجزه، وفي نفس الوقت سبحان الله الا وهزي اليك بجذع النخل، رغم انها لسه حامل ولدت والصفا والمروه والم، صح ولا لا؟ بس في سعي. فالقصه دي بتقول لنا ايه؟ بتقول لنا ان الناس اللي النبي صلى الله عليه وسلم حب يذكر لنا اللي هم رجال الاعمال، حضرتك بتقول عليهم الناس اللي عملت فلوس، واحد كانت ناس متوكله، اتنين كانت ناس عاقله، تلاته كان ناس عندها جديه، والتلاته دول يعملوا بزنس.